أنا رايحة طريق بين يدين الله، ما أدري أرد ولا لا. تذكرني يا ابن الحلال، لا تخليني أموت بحسرتي. منصور طالعني واللي يسلمك، حط عيني بعينك وتذكر. يا يما ما أقدر عليك حبيبتي، بسم الله عليك. يا الله ربي، الله عصبة معصبة. كذابة من عينك، انت قاعدة تبلين على الناس، حرام عليك. طبعا طبعا يا بنيتي، ترى انا طيب وبني ادم وما تطلع مني العيبه، ولساني ينقط عسل. وشمحوط وابيض انت جاي تمدح روحك؟ قلنا لك اعتذر بس. سامحيني يا بنيتي. ايش قلت؟ يعني هذا يزايدني انا ابي ارفع عن بنتك؟ ترفع عن بنتي؟ جايب لي بنت عمرها 6 سنوات؟ عقل البنت هذه اللي عمرها 6 سنوات احسن من عقل بنتك، بنتك ما فيها حاسية، انت ليش تزعل؟ أنا آسف. خلص صاير. يبي لي شاش ودواء ويبي لي شيء اربطها، ما ادري شلون طلعت من دارها ويات المطبخ خذت هالسكاكين تلعب فيهم. بعد ما عرفتيني زين، أنا حبيبة غبية. خيانة زوجية؟ يعني مو أنت اللي شافك؟ لا طبعا مو أنا، هذه زهور أختي التوأم. أنا ماني مينونة، مو مينونة، أنا أم وبنتي ضايعة ما أدري وينها. أنت ليش ما عندك إحساس؟ ليش عمرك ما قدرت وضعي؟ بدال ما واقف تصارخ علي كذي كان جيت معاي تدور بنتك، مو تمشيني ورا الياهل وهاد بنتك. أنت ما عندك إحساس. بنتك ماتت وانت مكانك مستشفى الميانين، وغلطتك انك جيتي عندي مرة ثانية، هذه واحدة من أخطائك. ما ابي اغلط عليك، اعطيني رسالة. لا تطولين صوتك ولا تراني بشقها. لا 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 لا. أنا ما أعرف عنوانها، وبعدين وين بتلاقونها بين هالملايين من البشر؟ طلال الله يخليك، الله يرضى عليك. أنا بصراحة ما عندي رسايلها. حبيبة شقتهم كلهم. شقتهم؟ ليش؟ ما أدري يا خالتي، أنا بروحي أسأل نفسي ساعات ليش سوت كذي. ما له داعي تفتحين الماضي. يا سلام، وهالماضي ما ينفتح إلا حقي؟ جميلة، أنت ليش جاية بالضبط؟ أعطيني من الآخر. أنا جاية أبلغك إن أنا وأخوك بنتزوج. ما راح يصير يا جميلة، روحي دوري لك على واحد ثاني غير أخوي. أخوي لو درى بماضيك